Alors غادي نكملو لو travail نتاعنا. غنمشيو قلنا le petit 2, le deuxième cas, le cas de la facture à voir portant sur une réduction commerciale. Exemple, le fournisseur Rachid adresse à son client Ahmed le 2-4, on va dire 2019, la facture numéro 20. Alors le fournisseur Rachid adresse à son client Ahmed la facture numéro 20 d'un montant brut de 16 000 dirhams, TVA à 20%. Donc ça, c'est le jour de la facture d'OA, le 2 avril 2019. Après, 2 jours plus tard, on va dire le 4 avril maintenant, Ahmed reçoit de son fournisseur la facture à voir numéro A20 relative à une remise de 5%. إذا هنا في le 2-4 2019 كانت une facture simple d'un montant brut de 16 000 dirhams et d'une TVA de 20%. صافي. ولكن من بعد دابا 2 jours plus tard عاد غادي تجي la facture à voir A20 اللي فيها la remise à 5%. Donc بالنسبة لا solution غادي نديرو les deux factures. La première, il y a la facture d'OA. Le règlement, c'est à crédit. Donc la facture d'OA, facture numéro 20, le fournisseur Rachid et le client Ahmed. Donc le montant brut est de 16 000 dirhams plus la TVA à 20% égale au net à payer. Alors 16 000 مضروبة في 20% هي 3200. غادي نجمعوهم غادي نلقاو لو نيت ابيي هو 19200. اذا هنا لو ريغلومون سي ا كريدي، اذا لو كليون احمد ما غاديش يخلص هاد لو نيت ابيي 19200 في هاد لو جور هذا نتاع لو 2 4، ولكن غتبقى ا كريدي. اذا لو كليون احمد راه عنده دابا اون ديت اونفير سون فورنيسور رشيد. مزيان. الوغ دابا 2 jours plus tard غنشوفوا لا فاكتور افوار. لا فاكتور افوار اللي غادي تكون في لو 4 افريل 2019. شنو فيها في هاد لا فاكتور افوار؟ فيها اون ريدكسيون كوميرسيال، يعني لا ريدكسيون ما جاتش لشي سبب ما كانش في هاد لو جور هذا، ولكن حتى لواحد اليومين من بعد عاد لو فورنيسور رشيد بغى يعطي لا ريدكسيون لو كليون تاعو. الوغ في هاد الحاله هادي هاد لا ريدكسيون هادي بيان سور هنايا في هاد الحاله يعني رشيد قرر انه يعطي واحد الروميز لو كليون تاعو احمد. ما غاديش يعطيها ليه فلوس، وانما هو اصلا كيتسالو حيتاش كان لو ريغلومون اكريدي. هو اصلا رشيد لو فورنيسور كيتسال احمد 19200. اذا دابا رشيد شنو غادي يدير؟ غادي ينقص ليه شي شويه من هاد لو نيت ابي. هادي هي لا ريدكسيون، هادي هي لا غوميز ديال 5%. غادي ينقص عليه شويه من هاد لو نيت ابي لو كليون احمد. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ on va écrire remise à 5%. علاش غادي نحسبوا هاد لا غوميز هادي ب 5%؟ هاد لا غوميز هادي ديال 5% ما غاديش نحسبوها على لو نيت ابي. علاش؟ حيتاش عندنا هنايا شنو؟ عندنا لا تيفيا، ولا تيفيا ما كنحسبوش عليها لا ريدكسيون. حنا ديما في لا فاكتور دوا فاش كنبغيو نحسبوا لي ريدكسيون فين كتجي لا ريدكسيون نورمالمون خصها تجي بحال الا غادي تجي بحال الا غتجي هنا. يعني خصني ندير مونطون بغيت ديال 16000، غادي خصني نحيد الاول لا غوميز عاد غادي نحسب لا تيفيا. ما غاديش نحسب دابا هاد لا غوميز ديال 5% اللي غادي ينقص ليه، ما غاديش ينقصها ليه على هاد 19200، ولكن خصو ينقصها ليه على هاد لو مونطون بروت ديال 16000. اذا هادشي اللي غادي يبان لينا دابا 16000 مضروبه في 5% واللي غادي تعطينا 800. 5% مضروبه في 16000 غتعطينا 800. داكوغ. دونك دابا غادي نقولوا بانه رشيد كيعطي اون غوميز لو كليون تاعو احمد، اون غوميز ب 5% هي 800 درهم. 800 درهم. وشنو هو 800 درهم؟ كتعني بانه غادي ينقص ليه 800 درهم من هاد لو نيت ابي، ولكن 800 درهم راه مازال اوغ تاكس،
غادي خصني نقص ليه حتى لا تيفيا اونكور ا 20%، يعني 800 درهم، وزيد عليها لا تيفيا ب 20% هي 160 درهم. المجموع نتاعهم هو 960، واللي هو شنو لو نت ا، ماشي ا بيي ولكن ا ديدوير، لو نت ا ديدوير 960. اذا هنا كنقولوا بانه لو كليون بلوتو لو فورنيسور رشيد، لو فورنيسور رشيد من بعد ما عطاه اون غوميز، من بعد ما عطا لو كليون تاعو اون غوميز دو 5%، خصو ينقص ليه من لا كريونس اللي عليه، خصو ينقص ليه من لا كريونس اللي عليه اللي هي 19200، خصو ينقص ليه منها شحال 960 درهم. علاش؟ حيتاش عطاه اون غوميز ب 5% هي 800، و لا تيفيا ب 20% هي 160، 960. اذا نت ابيي 19200، خصنا نحيدو منه 960، هذيك هي لا كريونس اللي غتبقى على لو كليون احمد، ماشي 19200 ولكن ديمينوي دو 900 de 960 dirhams. On passe maintenant à l'enregistrement. Alors, كيفاش غادي نديرو دابا l'enregistrement؟ حنا دابا في l'enregistrement تاع هاد لا فاكتور دوا ما يكونش عندنا فيها مشكل. لا فاكتور دوا هادي اسهل اوبيراسيون تقدر ديرها في l'enregistrement دي فاكتور. ولكن دابا كيفاش غادي نديرو l'enregistrement ديال هادي لا فاكتور افوار؟ كيفاش غنديرو l'enregistrement تاعها؟ خصنا ان برينسيپ دو كونتابيليزاسيون، خصنا لو برينسيپ دو كونتابيليزاسيون واللي غادي نشوفوه هنا في هاد لا بارتي هادي، principe de comptabilisation. Les factures d'avoir portant seulement, j'ai souligné le mot seulement, les factures d'avoir portant seulement sur des réductions commerciales, c'est-à-dire sans retour de marchandises. يعني ما عندناش un retour de marchandises ولكن عندنا une réduction بوحدها، كيما راه حنا شفنا هنا دابا في هاد لا فاكتور هادي ما فيهاش ان روتور دو مارشانديز، ولكن فيها اون ريدكسيون اللي جات بلو تار من بعد لا فاكتور دوا. الوغ هاد لي فاكتور دافوار اللي فيهم سولمون دي ريدكسيون كوميرسيال donnent lieu à l'utilisation des comptes ci-après pour l'enregistrement des montants des réductions. اذا في هاد الحاله هادي راهما باين لكم دي كونت à utiliser pour l'enregistrement des réductions. إذا دابا لي ريدكسيون غادي نوليو نسجلوهم في هاد لي كونت هادو. هنا في هاد ليكزومبل تاعنا عندنا اون غوميز، وهاد لا غوميز هادي سي اون ريدكسيون كوميرسيال. بالنسبه لي ريدكسيون كوميرسيال راه عندهم لو كونت نتاعهم في لو بلون كونطابل، ولكن هاد لو كونت هذا امتى كنستعملوه غير فاش كتكون عندنا فاكتور افوار فيها سولمون لي ريدكسيون كوميرسيال. الوغ كيفاش كدار لونجسترومون ولا كيفاش كيدار لوتيليزاسيون تاع هاد لي كونت هادو؟ بالنسبه لو فورنيسور قلنا ديبيتي لان دي كونت سويفون، يقدر يكون هذا يقدر يكون جوج نتاع لي كونت نقدروا نديروهم في لو كان تاع لو فورنيسور. لو فورنيسور اللي هو لو فوندور. اذا فاش غادي يجي يدير لو فوندور لو فورنيسور فاش غادي يجي يدير لونجسترومون تاع هاد لا غوميز هادي، شنو غادي يدير؟ عندنا جوج تاع لي كونت 7119 وعندنا 7129. الاول 7119 راه بالنسبه هنا لانتيتولي راه عندهم لو ميم انتيتولي رابي غوميز ريستورن RRR accordé par l'entreprise. ولكن انا كتبت هنا اونتر بارونتيز هذا الاول راه تابع لو بوست 711 شنو هو؟ راه فونت دو مارشانديز. D'accord. Le deuxième, rabais remise ristourne accordé par l'entreprise sur vente de biens et services produits. Donc le poste هذا علاش؟ حيتاش كاين في لو بوست 712 واللي هو vente de biens et services produits. D'accord. Donc غادي نشوفوا على حساب شنو ديك لا غوميز علاش عطيناها، واش على اون فونت دو مارشانديز ولا عطيناها على اون فونت d'un produit fini par exemple. إلا كانت على لي فونت دو مارشانديز دونك غنستعملو هاد لو كونت 7119. سي لو دوزيام كا، دون لو دوزيام كا راه غادي نديرو هاد لو كونت هذا
7129. بالنسبة لو كليون كيفاش كيدير لونجسترومون، عندنا 3 نتاع لي كونت ا يوتيليزي. بالنسبة لو كليون اللي كان لو كليون هو راه كان شرا باغ اكزومبل دي مارشانديز، من بعد عاد خدا عليهم اون ريدكسيون، ماشي في لا فاكتور دوا، ولكن جات لا ريدكسيون في لا فاكتور افوار بوحدها. دونك في هذه الحالة هذه الفو كريديتي لان دي كونت سويفون. عندنا 6119 RRR obtenu sur achat de marchandises. دونك هادو كاملين تابعين لو بوست نتاعهم، حيتاش لو بوست 611 achat revendu de marchandises 6129. هذا سي رابي remise ristourne obtenu sur les achats consommés de matières et fournitures. هادشي كيعني بأنه إلا في حالة ما كنا شرينا دي ماتيير كونسومابل ولا دي ماتيير فورنيتور، في هذه الحالة هذه وخدينا من بعد اون غوميز ولا اون ريدكسيون كوميرسيال دون اون فاكتور افوار، غادي ناخدو هاد لو كونت هذا 6129. اما الا كنا درنا دي زوتر شارج اكسترن، لي زوتر شارج اكسترن اللي هما لو بوست 613 614، ومن بعد عاد خدينا اون فاكتور افوار اللي فيها اون فاكتور افوار اللي فيها اون ريدكسيون كوميرسيال، تما غادي تسجل في هاد لو كونت هذا 6149. اذا كما